انت؟ روسيا. روسيا؟ Да. نعم. تمام، اسمك؟ اسمي ماريا ماكسيموفنا. روسيا، город Волгоград. تمام. من وين انت اختي؟ Из России. Нурбулатова Зайнаб Саидовна. من روسيا؟ الاسم؟ تمام، الاسم؟ Нурбулатова Зайнаб Саидовна. من وين انت اختي؟ من وين انت اختي؟ روسيا. روسيا. الاسم؟ Абакарова Зола Саладиновна. تمام. اختي؟ روسيا. الاسم؟ زهيرة. هاي بنتك؟ اسمك؟ من وين؟ روسيا. روسيا، تمام. Алина, روسيا. روسيا. انت حجة؟ انت يا حجة. خالتي، من وين انت؟ روسيا؟ تمام، اسمك؟ من وين انت؟ انت اختي. Я с России, Амарова Тетей Богатырова. روسيا.